عسلامتكم يا الحباب، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جبت لكم وصفه سهلة ومهله تاع شلاضه، بصح très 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 originale. هاد الشلاضه تاع betterave كما كنتو تشوفوا، قالت لي عليها احدى مشتركاتي من الوفيات واللي دائما دائما كانوا معايا ويشجعوني وتدبر عليا وتقولي جميلة ما تنساش الوصفة الفلانية، ما تنساش كذا. المهم نشكرها. Alors عطاتني هذه الوصفه، قالت لي جربيها على ضمانتي. انا جربتها من قبل، j'ai adoré، c'est très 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 chic. ما تستغربوش، راح يبان لكم شوية راكم تشوفوا زبيب كذا مليح، راح تشوفوا شوية les ingrédients شوية كما نقولوا ماشي موالفين نديروا هاد le mélange، بصح croyez-moi جربوها ودعيوا لها ودعيوا لي بالخير معاها. طيب حبيبات betterave كيما حبيتو غليوهم، كي تغليوهم ما تغليوهمش بزاف باش ما يتنتروش، d'accord؟ يقعد شادين روحو parce qu'on va les râper. Déjà انا هكذا وراني juste OK. طبعا واش حبيتو la quantité اللي على تجي على خاطركم. Très bien، donc هذاك ال betterave on va les râper، parfait. Alors هنايا راكم تشوفوا، bon نبدا من زيت زيتون، القارص، مزهر، هذا c'est des amandes concassées، اللوز يكون محمص محمص bien، OK؟ لازم تجي هذيك الريحة نشموها. Donc اللوز محمص et مرحي، وما ترحيوهش en poudre، رحيوه شوية هكذا، ها d'accord. وهنا مغرفه صغيرة عسل، طبعا على حسب الكمية تاعي، و facultatif. انايا زدت المزهر شمختو، عفوا انا زدت الزبيب وشمختو شوية مزهر. هي ما قالتليش على الزبيب، بصح انايا كي نهار درتها premier jour بانت لي ندير شوية زبيب هكذا تجي effectivement جات magnifique. وطبعا الملح اللي ما حطيتوش كعادتي. OK يلا نسبقوا. Donc هنايا اول حاجة قلت لكم ترابيو ال betterave تاعكم، ودوك نروح ندير لكم هاد la vinaigrette، راح تشوفوا بسيطة وسهلة وقمة في البنه et très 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 chic. Voilà mes amis، donc ندير la vinaigrette تاعي، بسم الله، شوية زيت زيتون، ندير هنا لهاد الكمية ندير 3 مغارف، ونعصر لها القارص، بسم الله. Donc une bonne cuillère، voilà، زيد شوية وندير شوية ملح. انا هاد الملح راح نديرو فوق هاد ال betterave البنات، شوية شوية برك باش يكون هاد المزيج تاع le sucré salé. نحط مغرفه العسل في هاد le mélange. هنا درت مغرفه راهي ساحت، une petite cuillère à café، ماشي حاجة. حاولوا يكون العسل de bonne qualité، نوعية جيدة. Voilà، voilà. Alors الاخت تاني قالت لي ديري شوية مزهر. انا هنا البنات قلت لكم الزبيب تاعي راه مشمخ في المزهر، donc je vais récolter المزهر تاعو. الا ما درتوش زبيب ديروا هكذا deux petites cuillères تاع مزهر. Voilà، نحكم la betterave تاعي نديرلها، طبعا على حسب الكمية البنات، انني حنا ندير شوية، donc ندير هكذا واحد المغرفه شوية تاع اللوز هذاك. العربية هنا عندي لوز وجوز، هيا باش pour être honnête، mais هي قالت لي اللوز. ونزيد انا هنا لمسه شخصية، زدت لها زبيب كونوا شمختوه. Voilà، وندير tout simplement la vinaigrette تاعي البنينه الهايله. صدقوني البنات c'est un pur délice، faites-moi confiance، تجربوها. نشكر بزاف حبيبتنا موسكوفيتشا، انا نعيط لها موسكوفيتشا، elle va se reconnaître. Voilà، يبقى l'assaisonnement طبعا l'appréciation، زيدو نقصو القارص ولا زيت، حنا انا صايمين يعني ما قدرتش ندوق، mais bon ومن بعد نزيدو نريكتيفيو. هذه هي يا بنات، هذه هي الشلاضه تاعنا. Voilà، ونروحو نشوفوها في طبق التقديم. ماشي نخليها هنا، je vais la mettre en valeur. Voilà، Voilà، خليوها تشرب، كل ما شربت كل ما بطات كل ما تجي قمة في البنه. وهنا نزيدو حبات غير من الفوق هكذايا pour la déco. Voilà mes chers amis، هاي ليك الشليطه تاعنا تاع ال betterave كيما تعرفتوا عليها. À essayer, je sais qu'elle est originale mais c'est très bon. Alors هنايا كيما كنتو تشوفوا شليطه تاع المنجوبه et la soupe de poisson اللي كنت عملت لكم الفيديو تاعها، الفيديو اللي فات. Voilà البوراك au poisson aussi، هاوليك اللحم حلو، شليطه et cetera، والحمد لله على النعم. Voilà OK، donc هذه هي بكل بساطة، ان شاء الله تجربوها وتنجحوا فيها. لقاءنا الجاي في فيديو جاي ان شاء الله. سلام الله عليكم.